أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن رب المشرقين ورب المغربين فبأي رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام بين ربما تكذبا فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله